دعاء امام سجاد عليه السلام معروف بدعاء ابو حمزة ثمالي سمير سيبونة الشروبات. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أين كرمك يا كريم؟ به فاستنقذني وبرحمتك فخلصني. يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل. لست أتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا، بل بفضلك علينا، لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة. تبدئ بالإحسان نعما وتعفو عن الذنب كرما. فما ندري ما نشكر، أجميلا ما تنشر أم قبيحا ما تستور. أم عظيما ما أبليت وأوليت، أم كثير ما منه نجيت وعافيت. يا حبيبا من تحبب إليك، ويا قرة عيني من لاذ بك وانقطع إليك. أنت المحسن ونحن المسيئون، فتجاوز يا ربي عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك. يرزرنا بندونك إحساننا لطفنا لغم بكان زاتشجين. نچغزرنا يعني گناه بكن گناه كار بندونين. نياري شتيا يتبيم لغمستد خان صفات كن استرول نواستا. نچي شتيا يتبير چوقپوين مي گناه لا يرز بخشش بوز. نچي گناه نا قبيح كني شتيانوك نا يرز مكتوم يرز گذر بز خدايا. وأي جهل يا ربي لا يسعه وجودك، أو أي زمان أدول من أناتك. وما قدر أعمالنا في جنب نعمك. يرشز دي بس بنعمت كنا برابر يانوك. ليغمو لسكتو غچز بنا غچي أعمال كن مقدار نتحقق حساب يوچمين، مگر غچز غچوك عمل چيك بسد خدا. وكيف نستغفر أعمالا نقابل بها كرمك، بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك. يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة، فوعزتك يا سيدي لو نهرتني ما برحت من بابك، ولا كففت عن تملقك لمن انتهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك. قاد عايم جملة جملة ذرة ذرة دي كلمات كوني أنا يرانا أجر دقت بنا. امام سجاد عليه السلام اسميانوك خدای عشق و محبت پچام زگان صدوق زربا و غطا روشن چچین. گچوک محبت چیک گچک عشقیک امام سجاد از خدای رسنگ بزاد پلا اظهار بندوک.
كسل مولد يري عزل نرس نزق غد يا سيدي لني آغا لني مولا لو نهرتني ما برحت من بابك اگر يرير يزغوي شتانا تغنيز بنا سون لغناغار بندا زرسكرت تانا ما برحت من بابك يرزقو غزبان جمين دوباره يرزقوي كيو چاين يرزقو ردون چاين خدايا يرزقو مت بيان غلطة سے چوک لوك بيوت بيان زغويك ميت ولا كففت عن تملقك باز هم يران التماس بچين التجا بچين يري كنا چل چين يري طرف لا لقبلن چين خدايا دولا دليل يود دولا چبجي يود دولا علد يود علت پسنگ دوين لمن تها إلي من المعرفة بجودك وكرمك على يقين يود يرنزر نجودنا كرمي أشيبين يرنزر چنين يرن بزلو بخشش بكني أشيبين دي يقين بكوري يرزقوي كان اسكرد نسان نيان يرزقور نما لوكچين وأنت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تسألوا عن فعلك ولا تنازعوا في ملكك ولا تشاركوا في أمرك ولا تضادوا في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك وألف إحسانك ونعمك وأنت الجواد الذي لا يضيق عفوك ولا ينقص فضلك يران دو تسكر الكني بزلو بخشش ياشي بيجين يري عفونا بخشش بولا دخمك زرمت تنجيچك زرمت ولا ينقص فضلك يري فضل بيانوك نقصانچك زرمت ولا تقل رحمتك يري رحمت بيانوك كميچك زرمت وقد توثقنا منك بالصفح القديم والفضل العظيم والرحمة الواسعة أفتراك يا رب تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا كلا يا كريم فليس هذا ظننا بك ولا هذا فيك طمعنا يا رب إن لنا فيك أملا طويلا كثيرا إن لنا فيك رجاء عظيما عصيناك ونحن نرجو أن تستر علينا ودعوناك ونحن نرجو أن تستجيب لنا فحقق رجاءنا مولانا فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرفنا عنك وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل
أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك، وعلى المذنبين بفضل سعتك، فامنن علينا بما أنت أهله، وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك. يا غفار بنورك اهتدينا، وبفضلك استغنينا، وبنعمتك أسبحنا وأمسينا، وذنوبنا بين يديك نستغفرك اللهم منها ونتوب إليك. تحبب إلينا بالنعم ونعارضك بالذنوب. يرز نعمت كن استروليكا ngachang bandan la muhabbat nargaluk jaged lekin gatsuk zishin mi palidin mi bandigin tsuk yari ni'mat kuni shukrana po yarang lastan mi badallam guna kun yarang la arzabed leksina qabih nartsuk po bandig son sina yamin. خيرك إلينا نازل وشرنا إليك صاعد. يا ريت طرفنا هميشه خير بنازل شيد باب سيد، أما غجي طرفنا يا ريت طرفنا شرنا غناكن كليد. ولم يزال ولا يزال ملك كريم يأتيك عنا بعمل قبيح. هميشه ارتني بزرگوارنا عزیزین می ملک چیز نچیر چوک پلس کن یاری طرف لکھوں چاہین باز هم فلا يمنعك ذلك من أن تحوتنا بنعمك وتتفضل علينا بآلائك. قاتوك رحمنا شفقة قنصيوت بمولا چگين چوك ده فرشتاوز نچگونا کن همیشه یاری طرف لکھونا باز هم زگقچا چامندوك مانع چامندوك يرز نعمتنا يحسان كن نچك اكرالندوك يري تفزلك نعمت كن نچك اللوگندوك خدا. فسبحانك ما أحلمك وأعظمك وأكرمك مبدئا ومعيدا. تقدست أسماؤك وجل ثناؤك وكرم صنائعك وفعالك. أنت إلهي أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بفعلي وخطيئتي. فالعفو العفو العفو سيدي سيدي سيدي. اللهم اشغلنا بذكرك واعذنا من سخطك وأجرنا من عذابك وارزقنا من مواهبك وأنعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك. خدایا حج بيت الله، زيارة قبر پیغمبر، زيارة ائمه هدى چنگن مل روز شزد بوز. صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليهم وعلى أهل بيته إنك قريب مجيب. اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بحرمة محمد وآله الطاهرين.